فوق au même temps. شو هنا المقبرة ديالهم. واش العشران، ça va؟ كلشي بخير، ساهه، لاباس، موالين الدار، الحاج والحاجه، كلشي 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 كلشي. عرفتي دابا شنو الخوت؟ غنديرو ديك الموسيقى ديال العيد، غنديرو ديك موسيقى العيد، ماشي موسيقى الواي واي كما كنديرو ديما. غنديرو دابا موسيقى العيد. هانتوما غتمزكوا ليها. هانتوما غنعاودو البديه، نعاودو البديه من الاول. واش العشران، كلشي ça va، موالين الدار، الحاج الحاجه، كلشي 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 كلشي. الموسيقى تكون ديال العيد، غنبقاو نديرو. المهم الخوت، عيد مبارك سعيد، ندخل عليكم الصحة والسلامة باش نتميتو ان شاء الله. واي واحد تيتمنى شي لعيبة طرا عليه في هذه الحياة هذه وكذا وصافي. وهذا ديال العيد، انا دابا فقت. المهم نعاودكم plan من بعد، نمشي دابا ندير اللي خصني نمشي ندير، خصني نمشي ندير الزبل حاشاكم، مورا نعاودكم plan ديال نتقاشاو. بزاف د العشران كيتفرجوا في الفيديو ديالي وما كيديروا ال subscribe. سواء الخوت، الا كان تيعجبكم هذا ال content هذا وكنت تعجبك هذا المحتوى هذا وبغيتي نزيدو بهاد التويشات اللي قدام، بغيتي تكون من العائلة الحنشاويه، دير subscribe. انا رجعت لكم الخوت. المهم دابا العيد وكذا، المهم انا ضربت عليكم حطه العيد، ماشي حطه، غير تيشيرت. ماشي دابا خصك تلبس شي حاجة مع تيشيرت ولا شي لعيبة ما عمرك لبستيها باش تحس باجواء العيد، فهمتي؟ زعما راه حوايج العيد، فهمتي؟ صافي ضربت واحد السبرديله ما عمري ضربتها، وضربت واحد التيشيرت ما عمري ضربتها، فهمتي؟ خص ضروري تخلق اجواء العيد لراسك، فهمتي؟ شنو هو ال plan الثاني؟ اليوم الخوت فقت حيت ما عنديش خدمة وما عنديش l'entraînement، ما عندي والو. اليوم libre، اول عيد كنكون libre، كنكون مريح في الدار. so اليوم الخوت فقت، غادي نمشي غادي نشري شي حلوة وغادي نمشي لواحد القهوة كيقادو قهوة زوينة ونشرب شي كابوتشينو ناري، فهمتي؟ شي كابوتشينو هربانه وصافي. ومع غنقصي داكشي غادي نمشي لل shop، غادي نشري داكشي اللي كيخصني الليل وكذا، وغادي نرجع للدار وغادي ننعس. so انا هاد العيد هذا غادي نعيش معايا اجواء، نص اجواء، حيت يقول لك العيد فيه غير داك الصباح ديالو وموراها كيكون داك الملل كذا. so انا غادي نعيش غير ديك الاجواء ديال الصباحية ديالو. غادي نفيق، غنمشي غنفطر شي كابوشينو مزيانه كما قلت لكم، غنشري شي حليوه وعاود صافي غنرجع للدار وغادي ننعس. بما ان داك الجو ديال الملل ما غاديش تعيشوا معايا. وانتم هاد ال vlog هذا واقيلا غادي تشوفوه في ثاني عيد، نهار ديال ثاني عيد واقيلا، حيت اليوم غنلوحوا واحد الفيديو réaction وغدا vlog. شنو ال plan اللي كنت باغي نقول لكم خوت؟ والله الا نسيت بالله، والله الا نسيت. المهم الا تفكرت غادي نقول لكم. ال plan الخوت اللي بغيت نقول لكم على اللي نسيتو في الطريق، اللي كنت باغي نقول لكم في الطريق ونسيتو، هو ديال الصلاة اليوم، ديال المصلى. ما مشيتش للمصلى، علاش؟ حيت صافي نعست، فهمتي؟ نعست، ما بغيتش نفيق بكري، حيت انا بغيتي تمشي للمصلى خصك تفيق بكري وبعيدة عليا شوية، فهمتي؟ ماشي بعيدة عليا شوية، بعيدة عليا ديال الصلاة، خصني واقيلا مع شي 5 ديال المحطات ديال المترو ونبدل وعاد نمشي لمحطة أخرى وفهمتي وكذا، وكتكون عامر. الا دخلت لها جا ما خرجني. غنوريكم شي فيديوهات من ديال اليوم، ديال المصلى اليوم، صيفطهم ليا واحد الدري كنعرفو. ما كابوشينو حياة تحلى اخوت، فهمتي؟ القهوة ديالي ناضية. دابا بعد واحد الحليوة، فهمتي؟ ماشي هيتكم، ما بغيتش نشارككم، ندير لكم بحال بن نسنس كياكل مصارد الطوب وكيقول لكم ما بغيتش نشارككم اخوت، فهمتي؟ ماشي هيتكم، ماشي هيتكم. المهم اخوت ندير واحد الكافينيه ديال السوشي، وكما غادي قلت المهم ما عرفتش الا كانت عندهم داك la soupe اللي كتجبد هادو القصة، ما كانتش عندهم راه غادي نقصها بشوية ديال السوشي ونرجعو للدار صافي. انا اصلا جيت l'essentiel ديالي هنايا، خصني نطلع كاميرا حيت ما تيبانش ليا وجهي كامل. قلت لك انا l'essentiel ديالي الخوت هنايا هو الحليوه د العيد وشو سميتو الحليوه د العيد والقهوة، فهمتي؟ كابوتشينو الحياتية ديالي وصافي. هذا هو المكافاة ديال رمضان ديالي صافي، كل حليوه، فهمتي؟ شي حليوه ناضيه، قهوة، نرجع نقلت، نرجع نمونطي. وعندي واحد الفيديو ديال غنلوح فيديو réaction غنمونطيه باش نلوحو لكم، فهمتي؟ باش يكون عندكم في الليل ولا في العشية وصافي. هادو ما كان الخوت. اصلا نوريكم في المريح، انا مريح حدا الكاتاناس. ها هو، تحية لزورو، One Piece. ديروا abonner. المهم الخوت، هما جابوا لي الحلاوة ديالي اللي خديت اليوم. انا راه ما تنبغيش نشارككم، انا نبقى ندير لكم بحال ال plan ديال بن ما كنبغيش نشاويكم الخوت. ها هي هنايا. المهم ما لقيتش عندهم حلوة الشكلاط عاديه، داكشي علاش خديت انا حلوة دايرة. فنهبطكم كاميرا تشوفوا. هاي غندير لكم بحال نيبه كيقول هادي للجمهور. بحال كتوكل، غنحماق عليكم، بحال كتوكل لاباني ديال شي حاجة وقال فيها شي طرف ديال شي fruit. المهم انا ما عرفتش بالضبط، هي حيت سولتهم واش كاينه عندهم حلوة عاديه، عندهم حلوة ديال الشكلاط، حيت ملي ناكل حلاوة الشكلاط وما كانش عندهم، ما بقاوش دايرين حلوة الشكلاط، وحتى لاصق كناكلها ديما هنايا ما بقاش. داكشي علاش خديت هاد اللعيبة. so ما عرفتش ان fruit كيصاوبوا، ولكن وقيلا مانغا ولا ما عرفتش شنو هي، اي واحد طرد la fruit هنا. فلكم تقول لي بصحة الخوت. الاناناس، او دقتو اناناس. ال fruit الاولى ما عرفتش شنو هي، والطرف الثاني اناناس. les commentaires بالصحة. المهم اخوت، انا جيت دابا هنا نرجع للدار، ما بغيتش نشد الطوبيس، غادي نرجع للدار في ال trottinette. ال trottinette نوريها لكم معايا. غنقاد application ديالها، غادي نقاد application ديالها باش نريزيرفيها ونمشيو في ال trottinette للدار. ما عرفتش واش نقدر نصور لكم في الطريق، ولكن نحاولوا الخوت، نحاولوا. كاينه بشكليطه هنا، ولكن بشكليطه حتى هي بحال الموتور، فهمتي. المهم نحاولوا نرجعوا. شو هنا المقبرة ديالهم اخوت، انا نوريها لكم. ما عرفتش بان لكم في الظلام هادو ولا لا. المقبرة هنا، انا ما كنتش عارف بلي كيدفنوا بنانو في الكنيسة حتى دابا عاد هاد القبوره. اما فاش كندوز ديما من هنا ما كيبانوش ليا. اما راه كاين اللي داخل في الكنيسة كيتسمع الصوت. انا سمعوا. شحال صعيبة الخوت فوق au même temps، صعيبة الخوت، عرفتي شحال صعيبة تسوقها au même temps هذا مع الطريق، كتبقى غادي وكتهز. ما عرفتش واش هاد الهزانه هادي كيبان في الكاميرا ولا ما كيبانش. المهم انا دابا بغيت درت الدورة من ليها جيت الواد. دابا حنا خلصنا هادي باش نمشيو للدار، صدقنا حنا غاديين دابا كنسركلو فيها باش نوريكم الواد ونوريكم كذا هي لا حفره. المهم نوريكم واحد الواد وعاد نتحرك للدار، حيت اصلا دابا انا قريب للدار شوية، حيت ما عندي هادي قريب لها اصلا. دابا حيت غادي كنصور لكم الخوت وكنفججكم معايا، داكشي علاش ما وصلتش للدار بالزربه. اما كنت غادي غير غادي بلا ما نصور، كرر وصلت للدار، كرر دابا متكي. شفت انا خرجت نخرج غير نفطر ونرجع، شد لهم عليا الحال كيفاش نطلب لهم هذا الخوت. صافي دابا خصني نزير رسالة الضحك نرجع للدار بالزربه. نحاولوا نزيروا راسنا باش نمشيو للدار بالزربه، راسنا راه قربت على البار. صافي انا الخوت رجعت للدار، دابا توصل للدار كدير لهم ديك اللعيبة ديال stop، صافي، كدير لهم finish. ها هي كتزوي، صافي، finish. Just take a photo. تيقولك صورها ليا فين حطيتيها، صورها لهم. صافي، let's go. وسالت الحفله.